احنا بالضيم والزهراء حصر علينا الربع، احنا زين هسه ناكل وهاي انا حصل علي الربع، شاب بجيبه 1000 دينار، هاي العالم وصلتنا هنا، شاب بجيبه 1000 دينار، نايمين هنا احسن عيشه عايشين، والزهراء سبلت ما عندنا بالبيت، هاي هنا سبالت وتعال شوف الاجواء تخبل، والزهراء ها ونقول لك ما نروح هنا، نايمين هنا والزهراء ما نروح. احنا نتعب، احنا ود الصدر خالي، صدق تحكي احنا؟ والزهراء ما نروح منها، ها ونريد نطلع هاي الفاسدين، والله ملينا والزهراء ملينا، هسه انا شاب بجيبه 1000 دينار، هسه انا زين بجيبه 1000، هسه ادور عيال عنده 500 بجيبه، ما ها باوي والحسين حصل من العالم، رجال قاعد بالايجار، الله بكتفه ورجله، المرأة 10 عمليات، الولاد 7 عمليات، قاعد بالايجار، جنت عمليتين وجلطتين ورعش. زين ما عندك راتب؟ ما عندك. لا ابويا راتب اكو، ايش قد الراتب؟ 175، قاعد ب 220 ويسحب. اجي للمصلين الملي 15 50 100 نعمه اعيش بها عويلي. زين والله العظيم ملينا، وحق الحسين سووا لنا نتيجة. رسالة للسياسيين. السياسيين خلولون، نريد لنا واحد حاكم للبلد يحكم بالعدل، اهم شيء بالعدل، لا مو العدل لا يحكم، يبوق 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 ويطلع. وشكرا.